مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. اليوم غسالة جديدة وسهلة راح نديرلكم دي فيرين او بور دو كاكاوات. تبعوا معايا لا غوسيت وشوفوا لا تكستور كيفاش تجي. دونك هاد لا غوسيت درتها من راسي كيما قلت لكم في انستغرام، درت هنا هادي وخرجت اون غوسيت بزاف بنينه وان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتقولوا لي رايكم. فوالا نخليكم على غوسيت. بسم الله. حاجه الاولى عندنا نسحقوا 200 غرام دو كريم فريش. شوفوا هنا راني نوري لكم 20 سنتيلتر هي 200 غرام وعندنا 35% ماتيير غراس. هنا عندي لو بور دو كاكاوات، عندي 2 كويار سوب دوك تشوفوا معايا، وعندي هنايا لافاني، لازم لافاني هنا باسكو تمد ان غو سبيسيال. 40 غرام de poudre de chantilly et 30 غرام de sucre glace. وهنا عندي لي بودوار كيما راكم تشوفوا، هادو اللي نديرو بهم تيراميسو. فوالا بسم الله. هنا تاني عندي دي فيرين. دونك انا راني نوري لكم عندي هادوما. نتوما vous n'êtes pas obligé bien sûr ديروا هادو، ديروا اللي عندكم نتوما. فوالا الوغ بسم الله. نبدا نحطوا لا كريم فريش كيما قلنا. دونك هذه كيما قلت لكم 35% ماتيير غراس، هي اللي تطلع سبيسيال غاتو سبيسيال باتيسري. هنا عندي 2 كويار سوب دو بور دو كاكاوات كيما راكم تشوفوا. دونك هنا لو بور دو كاكاوات علاش ما درت لكمش بالميزان، باسكو تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا على حسب لو غو تاعكم كيما حبيتوا. فوالا و عندي هنايا لو سكر غلاس لي زانغريديون سيك. هنا لا فاني تانيت و لا بودر دو شانتي. ما على باليش علاش صفيتها باسكو في بالي راه نسيت بلي هذه سي اون بودر دو شانتي ما كان له نصفيوها، مي في بالي كلش راه لازم يتصفى مي معليش صفيتها. المهم فوالا نصفي كلش و نديه للبيترا بلو فوي بيان سور ونخلط. شوفوا كيفاش تولي لكم لا تكستور. هاي ليك لا كريم كيش خرجت. انا كي شفت هنا نوري لكم في لا تكستور شفت بلي قليل سي بو، ما خرجت ليش بزاف. دونك واش زدت عاودت دوبليت كامل لا كونتيتي. فوالا درت اون اوتر بواط دو كريم فريش. دونك هنا عندي 400 غرام لو تو داكور. عاودت كلش باردون. فوالا درت اون بواط جديده هكذا و زدت تاني لو بور دو كاكاوات. يعني واش درت في الاول عاودت درتو دوكا. فوالا كيما راكم تشوفوا زدت بور وزدت لي زوتر زانغريديون اي فوالا بلو فوي في البيتران. فوالا لو ريزولتا اللي يخرج. شوفوا سي اون تري بيل كريم بيان فيرم حكمه روحها بيان. شوفوها هايله، تقدروا ديروها ماشي غير في لي فيرين، ميم في لي بياس في لي زونترومي باتيسري تو. فوالا هنا دون اون بوش ندير لا كريم بيان سور باش كيما على بالكم. نحب انا نخدم بلا بوش. راكم والفتو سومي كيك تخدم بلا بوش ما نحبش لا كويير اي تو باسكو لي فيرين يتوسخوا كامل بعدا. فوالا هنا وجدنا لا بوش مع بلا كريم. هنا بلو كوبات نحبط كامل لا كريم باش يكون طرافاي بروبر ونقطعها بيان سور. هنا ما يهمش باسكو ما كاش ندوي، دونك تفتحوها شحال راكم حابين. هنا نحطوا لا كريم دو كوتي. نروحوا لي بودوار. بون انا درت لي بودوار، تحبوا ديروا نيمبورط كيل بيسكوي داكور. يعني vous n'êtes pas obligé ديروا بودوار. كيما دائما نقول لكم هاد العفايس نتوما ديروا على حساب لو غو تاعكم وعلى حساب واش عندكم في الدار. فوالا هنا دونك ندير اون كوش تاع لو بيسكوي ومن بعد كوش كريم كوش بيسكوي اي نكمل بلا كوش تاع لا كريم. تري بيان. فوالا نديرو اون كوش تاع لا كريم كيما راكم تشوفوا. تري بيان. ونزيدو نروحو نديرو اون كوش تاع لو بيسكوي ولا لي بودوار. بون هنايا انا ما حبيتش نشرب لو بيسكوي، تقدروا ديروا ان سيرو دامبيباج كيما راكم حابين، برك انا حبيت لي بودوار يبقاو مقرمشين سي تو.
فوالا هنا نزيد لا ديرنيير كوش. شوفوا ديما تبداو بلي كوتي باسكو هما اللي يبانوا في كي نديموليو. ماشي هنا ما حاش نديموليو بصح يبانوا سي دي فيرين ترانسبارونت. فوالا هنا توجور بلا سباتول كودي. نكمل نليسي كامل لا سورفاس اي فوالا. هاي اللي كيفاش تخرج. مازال دوك نكملوا لا ديكوراسيون انصامبل بيان سور. انا برك بديت لكم باش تشوفوا الاولى ومن بعد نكملوا انصامبل. الوغ على لي بودوار نفهمكم حاجه. لي بودوار كي تكونوا تاكلوهم في هاد لو ديسير فيك ماشي مشربين كيما تيراميسو بالقهوه، دونك تبننوا شويه هذاك السكر تاع لي بودوار. على بالنا باللي لي بودوار من الفوق فيهم سكر غلاس سكر كريستاليزي بلوتو. دونك اللي ما يحبش هذاك الاخر تاع كي يكون ياكل يبنن السكر كريستاليزي يقدر ما يديرش لي بودوار. انايا مون فرير كي داقهم قال لي هذا السكر راني نبنن في السكر، قلت له وي سي لو سكر كريستاليزي تاع لي بودوار. دونك الا ما تحبوش هذاك الاخر ديروا ان بسكوي ما فيهش لو سكر كريستاليزي كيما حبيتو. انا نحب هذاك الاخر سي بور سا درت لي بودوار. الوغ هنا عندي بور لا ديكوراسيون دي كاكاوات بور رابلي واش كاين باش خدمنا. وهنا عندي هادي سي دو شوكولا و هادوك سي دي ميني تابلت دو شوكولا. و هاديك شوكولا كالوبو كيما وريت لكم لا ديرنيير فوا. و لا فوي دور. بون انا حطيت هادوما باش تحكمني الانسبيراسيون سور بلاص ونشوفهم قدامي باش نتفكر. فوالا مي فو نيت با اوبليجي تخدموا بهم كامل. ميم انا دوك تشوفوا ما خدمتش بهم كامل، خدمت غير كيما راكم تشوفوا لي كاكاوات لا فوي دور et les mini tablettes de chocolat. Voilà. هنا عندي قسمت حبة على زوج بيان سور باش بور رابلي كيما قلت لكم باللي سي دي فيرين بالكاوكاو. فوالا هنا لا فوي دور كيما راكم تشوفوا. هادوك سي لي كوكون دو شوكولا سي ما مير اللي خدمتهم لي مي ما خدمتش بيهم اليوم. فوالا لا فيرين كيفاش تخرج. بون لا ديكوراسيون كيما دائما نقول كل واحد يدير كيما راه حاب بيان سور. انا نروح دائما لا سامبليسيتي. نورمالمون راكم والفتوني نحب حاجه سامبل با ترو شارجي. pour moi c'est plus beau, c'est des goûts. voilà هاي ليك نكمل معاكم. دائما هنا تاني تحقق خدمت بلا بنس كيما قلت لكم في لا فيديو بريسيدونت. لا بنس هي باش ما تقيسوش كامل لا سورفاس بيدكم ويفسد لو ديكور. اي فوالا كملنا لي فيرين او بور دو كاكاوات. ان شاء الله لا ريسيت دaujourd'hui تكون عجبتكم، جربوها وتقولوا لي رايكم. اي فوالا شوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله. اي سي تري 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 بون فريمون بنينه، لازم تسيوها ان شاء الله. فوالا شوفوا من الداخل كيفاش خرجت. كيما قلت لكم فو نات با اوبليجي ديروا لي بودوار، وإلا حبيتوا تشربوهم تاني تشربوا لي بسكويت تاعكم كيما حبيتوا. فو زات ليبر ديروا شربوه ولا ما تشربوش كيما راكم حابين كيف كيف. فوالا انا نوري لكم هنا. الوغ ا لا بروشين ان شاء الله. اي ريستي برونشي راهي جايه غوسيت شابه ان شاء الله. سلام.